هو اقتران يوحي بغياب النظرة المتأملة الواعية التي تؤسسها الذات مقابل حضور لافت للماضي، كما أن هذه الأساطير جاءت على لسان الكافرين في مقام الحجاج، إذ تمثل هروبا عن مقارعة الحجة بالحجة. في الحقيقة أنا تابعت كما تفضل الأستاذ هذا اللغط الذي أثير مؤخرا من خلال 3 برامج أساسية في القنوات الرسمية، لا شك أنكم تابعتموها، واستنتجت هذا الهروب من الحجة. حينما يواجه الخصم بحجة فإنه دائما يلجأ إلى الهروب عن الجواب المحوري والمركزي. انطلاقا من هذا التقديم فإن الأسطورة يمكن أن تتسم ب3 صفات أساسية. أولا الفقر الحجاجي، إذ إن الأسطورة تحضر حين تغيب الحجة والإقناع العقلي، مما يؤكد ما ذهب إليه الباحثون من ارتباطها بالتفكير الخرافي. ثم المراوغة، حيث تمثل هروبا عن مقارعة الحجة بالحجة والالتفاف على القضية. ثم التنميق، حيث ترتبط بزخرف القول، لأن أصحاب الأساطير يريدون أن يغطوا عن فقرهم الحجاجي باللعب الشكلي وبهرجة الشكل، وأحيانا يتعمدون التأثير في المتلقي من خلال التأثير العاطفي كادعائهم بأنهم يخدمون الصالح العام أو الغير على الوطن أو ما إلى ذلك. فيما يتعلق بالتلهيج، هذا المصطلح يتقاطع مع مصطلحات أخرى كالعامية أو التدريج أو غير ذلك، وإنما اخترت مصطلح التلهيج لدلالته اللغوية، فقد جاء في لسان العرب: لهجت القوم إذا عللتهم قبل الغداء بلهنة يتعللون بها، وهي اللهجة والسفلة واللوجة. ولهوج الشيء خلطه، ولهوج الأمر لم يحكمه. وانطلاقا من هذا الفعل لهوج سأسمي هؤلاء بالملهوجين، فهذه الصفة يعني صفتهم لأنهم يخلطون الأمر ولم يحكموه. فالملهوجون إذن هم دعاة التلهيج، ولعوا بفكرة كاسدة ظهرت أول الأمر عند المستشرقين كما سنرى منذ القرن ال19، وهي استبدال العامية بالفصحى، إذ يحاولون تلهيج المجتمع بلمجة قبل الغداء، وليست اللمجة سوى العامية، وليس الغداء سوى اللغة الأجنبية. فهم يلهوجون المنظومة الثقافية، أي يعملون على خلطها عبر هدم أهم أسسها متمثلا في التعليم، وذلك لأن منطلقاتهم الفكرية ملهوجة أي غير محكمة. بعد تأمل مختلف الكتابات والحوارات التي واكبت هذه الضجة، ارتأيت أن أصنف هذه الأساطير إلى 4 أساطير تنسجم وعنوان هذا الندوة العلمية. هناك ما يرتبط بالهوية، وهناك ما يرتبط بالتنمية. ولعل أول أسطورة يدعيها هؤلاء الملهوجون هي موت الفصحى، موت اللغة الفصحى، وهي من أغرب الأساطير. وتحدثنا سابقا عن زخرف القول، لأنهم عندما يقولون موت الفصحى فإنهم يلعبون على تيار شعور نفسي، لأن النفس عادة عندما نتحدث عن الموت نتحدث عن الدفن وقراءة الفاتحة على الذي توفي، وفي أحسن الأحوال نبني له ضريحا وقد نتبرك به أو نستشفي به. والحقيقة التي لا جدال فيها أن موت اللغات هي مسألة طبيعية علمية لسانية. هناك آلاف اللغات تموت وتنقرض، واللغة مثل الكائن الحي قد يطرأ عليها السقم، وقد تنمو وتزدهر، وقد تضعف وقد تنقرض وتموت. ولكن من الإجحاف القول بموت اللغة في حق الضاد، أو حصرها في بعض الأحيان في مجالات، لأن في بعض الأحيان قد نحصر اللغة العربية في مجال أدبي ونربطها بالدين وكفى. أما المجال العلمي التكنولوجي الاقتصادي فتلك اللغات الأخرى لغات العصر ولغات العلم، وهذا خطأ شائع. فاللغة العربية وسعت كتاب الله، ومن ثم فهي تسع كل العلوم التقنية مهما بلغت درجة تقنيتها. وإن تعجب فعجب أن يكون هذا الادعاء بلغة الضاد،
أنهم عندما يقولون اللغة ميتة أنه تابعوا كثير من الكتابات. أخيرا هناك كاتب نفذ صدره هو أحمد عصير، وكتب مقالة بعنوان اللوبيات الجديدة أثارت هذه الضجة التي عبر عنها المجتمع ولم يطق صبرا فبدأ في الكلام. قلت هؤلاء بهذا النمط لا يكسبون بالعامية، وتابعت برنامجا على قناة ميد راديو، وإن كانت هذه التسمية أيضا تعكس ما نحن بصدد الحديث عنه، برنامج في قفص الاتهام الذي يقدمه الإعلامي الرمضاني. استضاف عيوش فكان سؤالا محرجا وفي غاية الدقة. قال له: بأي لغة رفعتم التوصيات؟ قال له: باللغة العربية الفصيحة وبالفرنسية. قال له: لماذا لم ترفعها بالدارجة؟ فهنا بهت الذي لهوج حتى فهو لم يطق جوابا، فقال له: لكي لا يقولوا عنا بأننا ضد اللغة العربية وغير ذلك. وهنا نأتي لما قلته سابقا وربطته بزخرف القول، فهم يتهربون من حينما تواجههم الحقيقة وتعوزهم الحجة، فإنهم دائما يعمدون إلى المراوغة، وهي إحدى السمات التي تحدثت عنها سابقا. والحقيقة أن تأمل الواقع يدحض هذه الأسطورة، وهي موت الفصحى. نبدأ بالخطب الملكية، فهي باللغة العربية الفصحى. النشرات الرئيسة باللغة العربية الفصحى. كثير من البرامج تقدم برامجها بهذه اللغة الميتة بين قوسين: الصحف السيارة باللغة الفصحى، المواقع الإلكترونية باللغة الفصحى. الزلزال الذي أحدثته قناة الجزيرة في الإعلام العربي كان، رغم ما قد نختلف مع قناة الجزيرة في بعض الأحيان، فإنها أحدثت زلزالا حقيقة في الواقع وفي الإعلام العربي، لأنها تتكلم بلغة فصيحة وتقدم برامج فصيحة. هذا ما دفع القنوات الغربية إلى مسايرة الركب، ونحن نرى أن روسيا وفرنسا، نعم، مجموعة من القنوات الآن أصبحت تقدم نشراتها باللغة العربية الفصحى، وهذا يدحض قول موت اللغة العربية. فهي الجانب الإعلامي تشهد تطورا وطفرة قوية. ولعل آخر تقرير نشر في مطلع هذا الشهر صادر عن المجلس الثقافي البريطاني، وسأقرأ عليكم الخبر المهم بحذافيره. فقد اعتبر تقرير صادر عن المجلس الثقافي البريطاني أن اللغة العربية ستأتي في المرتبة الثانية بعد الإسبانية كأكثر اللغات الأجنبية أهمية لمستقبل البريطانيين، فهي أفضل من الفرنسية والألمانية وعدد من اللغات المنتشرة. طبعا هذا ليس سواء حبا في اللغة العربية ومن أجل سواد اللغة العربية. نقرأ السبب: ذلك بناء على معايير محددة، من بينها العلاقات الاقتصادية والدبلوماسية والأمنية مع البلدان العربية، وكذا ما يتعلق بالاختيارات السياحية لساكنة المملكة المتحدة. الحقيقة التي يتجاهلها هؤلاء الملهوجون أن اللغة العربية تعتبر أكثر اللغات تطورا، حيث نمت خلال العقد الأول من القرن الحالي بنسبة تزيد عن 2500%. هذا فقط في العقد الأول من الناحية الإعلامية. ورغم أن الذين يستعملون الشابكة في الوطن العربي لا يزيد حجمهم عن الخمس، فما بالنا لو تم تعميم هذه الوسائط الإلكترونية. بل استمعت مؤخرا إلى هناك علم متخصص في بريطانيا في جامعة لندن يسمى بعلم اللغة الكوني. العلم اللغة الكوني استضاف العالم العربي الوحيد هو من مصر اسمه سعيد الشربيني، تنبأ وقدم بحثا له عبارة عن بحث الدكتوراه بالدلائل على أن اللغة العربية خلال نهاية هذا القرن ستكون اللغة الأولى عالميا رقم 1 من خلال الأدلة التي تفحص البنية الداخلية الصوتية للغة العربية.